مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ أريد أوجه كلامي لذول الكم شخص. بار حكيت على موضوع سوريا، يعني هسه أني ما أحكي شي وأعوذ من كلمة ثانية، ما أحكي شي غلط، يعني دا يصير هسه حاليا الناس دا تصور منكم بيكم، دا تشوفون دا يصير. يعني بدأت الحكومة الجديدة بدأت تلعب بذيلة. يعني تخيلوا طالعين مظاهرات أو اللي يعني شفته طبعا بالفيديوهات. هسه يقول لي انت ايش لك دخل وانت ما ادري ايش. حبي هاي وجه نظريتي، وجه نظري. يعني هسه انا كيف انا اسولف هيجي، بلكي الحكومة مالكم اثرت على الحكومة مالنا، يعني كل شي دنيا بيها، وانتم تعرفون رئيسكم اللي هو سوابق معانا، يعني فما يحتاج انه تبررون. ده يصير بالواقع. يعني مسيحيين بدأوا يطلعون وجبروهم يصلون وجبروهم يسلمون وجبروهم كل شي يسوون، واخر شي الناس طلعت طفرت، قالوا يا اخي انتم شلون انه جيتوا تغيرونا، قمنا تغيرونا احنا بالداخل الشعب. يعني انت ايش لك دخل هو مسيحي او سني او شيعي؟ ما لك دخل انه تجبره يصلي او تجبره يسلم. تقبل احد يجبرك انه يصير يهودي؟ ما تقبل. تقبل احد يجبرك تصير مسيحي؟ هم ما تقبله. في ليش تخلي الناس هيجي؟ يعني انا مستغرب، يعني اول مرة اشوف هيجي بشر. بس والله مع الاسف يعني هيجي، يعني حكومة زينة بالاخير راح تصير فاشلة.